السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبليني. كنا عرضنا عليكم الصالون كلاسيك في la couleur grenat، اليوم حلة جديدة للصالون كلاسيك عند مبليني. أحبائنا نذكركم احنا متواجدين بالقليعة ولاية تيبازا، ونديروا خدمة النقل والتركيب عندكم حتى للدار. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58، الرقم هذا فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو. مرحبا بكم، فضلا منكم وليس امرا شاركونا بالقناة. احبائنا هذه اللمحه لكم تشوفوها الان، صالون كلاسيك 6 اماكن، couleur جديدة، c'est la couleur vert d'eau. على بالي ان شاء الله بعد ما يسيدي ندير لكم un zoom على la couleur راح تنال اعجابكم. هذا الصالون سميناه صالون كلاسيك، صالون 6 اماكن، 3 places تاعو فيها 2 متر 10، les pieds تاعها بال hêtre والخدمة ب la densité 30 bien sûr. 2 places تاعو فيها 2 متر 10، وال une place تاعو فيها 1 mètre exact. هادو المقاييس تاع le salon 6 places، صالون كلاسيك اللي السعر تاعو جد جد مغري وفخم، وصالون في نفس الوقت الاناقة تتكلم. عندكم le choix de couleurs في هذا الصالون كيما تحبوا la couleur، وحنا à chaque fois في مبلين نعوذ به من كلمة نحن ندير لكم des couleurs osées في les salons تاعنا. احبائنا 3 places تاعو كما كنتم تلاحظوا ال dimensions تاعها 2 متر 10، فيها double accoudoir، l'assise تاعو بال densité 30، même le dos تاعو densité 30. عندكم les pieds تاع الصالون ب la couleur marron بال hêtre، يقدر الزبون يديرها ب la couleur blanc، la couleur noire، la couleur marron حسب الطلب تاعو. Bien sûr 3 places تاعو تجي معاه les deux jetées، voilà la couleur choisie toujours في ال bleu ولا في ال vert d'eau. بالنسبة les jetées 3 places تجي معاه deux jetées. Deux places المقاييس تاعو 1 متر 50، نفس الخدمة pieds بال hêtre، يجي معاه deux jetées و la couleur تتكلم على نفسها، toujours ب la densité 30. اما ال une place اللي راهي وحدها فيها 1 mètre double accoudoir. احبائنا راكم تلاحظوا ندير لكم un zoom من فضلكم تشوفوا هنا la couleur في ال deux places، تشوفوا un zoom la couleur ال vert d'eau اللي خيرناها لكم، وان شاء الله تنال اعجابكم. Bien sûr اسم الصالون تذكير فقط احبائنا، صالون كلاسيك 6 اماكن ب les dimensions اللي ذكرتها سابقا. السعر تاع الصالون هذا احبائنا 9,400,000 بالنقل، واصل عندكم حتى للدار. يقدر الزبون يشري من عند مبليني صالون 6 places حسب الطلب تاعو حسب la couleur تاعو. نذكر ونتاكد 9,400,000 واصل عندكم حتى للدار. و voilà le choix de couleurs احبائنا، يقدر الزبون نبعثوا له هذه في الفايبر ولا في الخاص، هادو les couleurs كامل تخيروهم كيما la couleur اللي خدمناها. Voilà la couleur اللي خدمناها الان، وكاين plusieurs couleurs، le beige، le beige marron، ال marron، plusieurs couleurs، le rose. اي زبون يختار اي couleur. يقدر الزبون احبائنا يكمل معاه la table basse. عندنا plusieurs modèles تاع les tables basses، كيما داير table basse بها بولادها في la couleur blanche دير 2,900,000 واصله عندكم حتى للدار. احبائنا ان شاء الله الفيديو تاع اليوم نال اعجابكم للصالون كلاسيك ب la couleur vert d'eau. كاين نفس الصالون avec plusieurs couleurs في قناتنا، اشتركوا لنا. احتراماتنا، سلام.